ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. خلاص رمضان بيودع، كل سنة وانتم طيبين. الحقيقة انا ما كلمتكمش من زمان وما نزلتلكمش فيديوهات من زمان، بس طبعا انتوا عارفين جو رمضان وزحمة رمضان وما فيش وقت في رمضان خالص. فانا قلت انزل لكم بقى بفيديو خفيف كده ظريف، افكركم بالحاجات الخفيفة الظريفة بتاعت رمضان. افكركم بقى بالفراخ المشوية وسلطة الطحينة والمخلل المشكل بتاعنا الجميل ده. وكمان افكركم بالكفته كفته اللحمه المشويه الجميله، وصينيه الجلاش اللي باللحمه المفرومه، وتحلوا بقى بصينيه كنافه بالكاستر والسمنه البلدي من مطبخ سوسو عطيه. الحقيقه احلى صينيه كنافه ممكن تاكلوها من عندنا. والفراخ المشويه طبعا مش عايزه اقول لكم عليها حاجه. الجلاش باللحمه المفرومه كان مطلوب باللحمه المفرومه بس مش بالخلطه اللي احنا بنعملها. والممبار اللذيذ ده طبعا هتقولوا لي في ممبار في رمضان. انا بعمل ممبار قبل رمضان وبسويه وبحطه في الفريزر. بقى بحطه في اطباق كده اربع وانسس وكيلوات، واللي بيطلب بيلاقي كل حاجه ان شاء الله. هنا بقى كان اوردر جميل جدا جدا، ورق العنب الجديد الجميل ده. بس انا حبيت اصور لكم الحله قبل ما اسويها عشان تعرفوا شفتوا الصوابع المسمسمه المنمنمه الجميله دي، وطعمها حلو جدا جدا جدا. الف هنا وشفا برضو لاصحابه كانوا طالبين معايا الحقيقه كفتة داود باشا. شفتوا بقى الحلة ما شاء الله بعد ما استوت، واحنا هنرصها بقى في الصواني بتاعتها عشان الاوردرات. العيدان دي عيدان ورق العنب، انا بحطها في قعر الحلة بس طبعا عشان كانت الكمية كبيرة ما شاء الله، فالعيدان كانت كتير شوية. ده ورق العنب بعد ما اتحط في الصواني بتاعته واتحط عليه الليمون، وطبعا هو مستوي بالليمون والشوربة، ما بحطش فيه مرق الدجاج خالص خالص. والف هنا وشفا لاصحابه يا رب. زي ما قلت لكم كانوا طالبين معاه كفتة داود باشا، لان هم يعني انا مش عايزه اقول لكم ان انا بعملها بالطريقه الاصليه بتاعت زمان قوي قوي على اصولها يعني، فطبعا بيحبوها من عندي جدا جدا. والف هنا وشفا لكل اللي اكل ومطرح ما يسر يمري. هو فيديو خفيف وفيديو ظريف كده، بس انا يعني حبيت اوريكم حاجات خفيفة كده ممكن برضو تنفعنا في اخر رمضان. ورق العنب بيبقى خفيف في العمايل وبيبقى خفيف في الاكل كمان ومحبوب في رمضان. بيبقى عكس شوية او اخف شوية من محشي الكرنب. فورق العنب بيكون خفيف، وكفتة داود باشا كمان سهلة في عمايلها وحلوة قوي. ان شاء الله هعملها لكم فيديو بعد رمضان ان شاء الله، لان والله ما عنديش وقت خالص خالص اعمل اي فيديوهات او اصور اكلات في رمضان. ده الاوردر بعد ما اتعبى وتصور والحمد لله وصل لهم وشكرونا عليه جدا جدا. والف هنا وشفاه لكل اللي اكل وصحتين والف هنا. آم، شايفين ورق العنب؟ يعني انا من اكتر المحاشي اللي بحبها الحقيقه هي ورق العنب الحقيقة في رمضان عموما، يعني لانه بيبقى خفيف جدا وبيبقى الورقه كمان الجديده بيبقى طعمها حلو قوي، بتبقى مش ناشفه ولا حاجه. السمبوسك طبعا من الحاجات، بس معلش السمبوسك دي الجبنه بتاعتها فتحت شويه في الزيت فمعلش اعذروني. السمبوسك من الحاجات الخفيفه الحلوه جدا في رمضان. ورقه اللحمه الجميله دي بتبقى من الحاجات السهله جدا برضو في رمضان. الجلاش ده معمول باللحمه المفرومه والخلطه مع الجبن والطماطم والحاجات، وده معمول باللحمه المفرومه بس. الاتنين حلوين جدا. وطبعا شوربة الملوخية، وهنا ما شاء الله صينية المندي بالبط بالفراخ، وهنا الكفتة المشوية بالفلفل الألوان. وطبعا مفيش غنى عن طبق السلطة الجميل في رمضان، ولا غنى عن طبق الشوربة بلسان العصفور في رمضان. وكل سنة وانتم طيبين، وباي باي.